السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله نكمل شرحنا في مادة التأمين، اللي هي مادة منشآت مالية جزء تأمين. اخر فيديو ان شاء الله يا شباب هنتكلم عن ازاي نعمل قائمة المركز المالي للبنك واعداد ميزانية البنك. يعني نعمل قائمة المركز المالي والميزانية. طبعا انا دخلت في المثال على طول، لان انت بتاخد من هنا بتحط هنا. انت بتعمل قائمة مركز مالي في 31/12/2022 زي ما هو قال لي في المثال. بس قائمة المركز المالي للبنك والميزانية بتتعمل تحت بعضها زي ما انتوا شايفين كده. يعني تعال نقرأ المثال، او قبل ما نقرأ المثال تعال نشوف القائمة بتعمل ازاي. اولا يا شباب القائمة بتتعمل تحت بعضها. القيود مش غريبة علينا، القيود سهلة. ايوه، اول حاجة بتعمل قائمة المركز المالي في 31 ايه. القائمة طبعا عبارة عن ايرادات ومصروفات، اللي هي قائمة دخل المركز المالي. ايرادات في الاول تحط هنا بند اسمه بند الايرادات على طول لما يجيلك المثال ده في الامتحان، لان هو ان شاء الله جاي مباشر مفيش تسويات. دكتور قال لك هيجي قائمة دخل، اللي هي قائمة مركز مالي وميزانية، هتيجي ايه؟ تعويض مباشر. يعني هتجيب من المثال تحط في القائمة. فانت هتعمل القائمة الاول تقوم راسمها، وبعد كده ايه تبص على المثال لما تلاقي المثال يعني، عشان خاطر ما تتأخرش. اول حاجة تعمل ايرادات، تقوم سايب شوية خانات، وبعدين تعمل مصروفات، تقوم سايب شوية خانات، وكده يبقى انت خلصت قائمة المركز المالي. بس على طول بعدها بتعمل الميزانية، ما بتفصلش دي عن دي. تمام تمام. انا هكتبها الميزانية. اول حاجة في الميزانية طبعا عارفين الاصول النقدية في الجانب المدين. طبعا هنا مفيش حاجة اسمها جانب مدين وجانب دائن، كله تحت بعض. عندك اصول نقدية وتسيب لها خانة، وبعدين تعمل اصول متداولة وتسيب لها خانة، وهتعمل اصول طويلة الاجل وتسيب لها خانة، وتقوم عامل حسابات نظامية. كده انت في الجانب المدين أصول نقدية وأصول متداولة وأصول طويلة الأجل وحسابات نظامية. طب في الجانب الدائن كان في إيه؟ اللي هو حقوق الملكية، تقوم سايب. تعمل حسابات عملاء، سايبها. والتزامات، لو في عندك التزامات هتحطها، مفيش عادي بس انت هتحطها. انت بتعمل شكل القائمة، وبعدين بتبص في المثال في بتحولها، مفيش خلاص عادي، وبعدين حسابات نظامية. تمام تمام. تعالى بقى ايه نشوف المثال ونرحل على طول، يعني واحنا بنقرأ نرحل. يقولك مثال 1 ص 175 ده في الكتاب يعني. يقولك يتكون ميزان المراجعة بعد التسويات للبنك التجاري الدولي في 31/12/2020 من الأرصدة التالية، والأرقام بالألف جنيه. أول حاجة رأس المال كام؟ رأس المال كام؟ 2000 جنيه. هو رأس المال ده بيتحط فين يا شباب؟ على طول احنا نحاول على طول. رأس المال بتحط فين؟ بتحط في حقوق الملكية. تعالى نحط في حقوق الملكية. ادي حقوق الملكية، ادي رأس المال 2000 جنيه على طول. تمام. حسابات الادخار اللي هي 9190 تحط فين؟ في حسابات العمل، لأن حسابات الادخارات بتاعة العملاء بتتحط في حسابات العمل، اللي هو التزام على المين؟ على البنك. أو حسابات الادخار 9190. تعال نشوف حساب العملاء، نروح على حساب العملاء أو حساب الادخار 9190. تمام. نكمل. عندك الاستثمارات 17,606 وكام؟ 96. هي مش الاستثمارات دي يا شباب أصول متداولة؟ أيوه. تعال نحط الاستثمارات في أصول متداولة. تيجي تبص في هنا في الميزانية، الجانب المدين أصول متداولة استثمارات 17,606 وكام؟ و90. نكمل. كمبيالات مخصومة 3,552. طب ما الكمبيالات هي كمان أصول متداولة. ايه؟ نروح في الأصول المتداولة هتلاقي كمبيالات مخصومة 3,552. طبعا احنا عارفين المتداولة ليه وعارفين الاستثمارات ليه، بس ايه، انا عايز اخلص على السريع، مش عايز اطول عليكم.
نكمل. احتياطي قانوني اللي هو 278. طبعا الاحتياطي قانوني أي احتياطي بيتحط في حقوق الملكية. تمام. تمام. ادي الاحتياطي القانوني. تعالى نروح حقوق الملكية. أو احتياطي قانوني 278 جنيه. تمام. طبعا الأرقام بالألف، يعني 278 ألف. تمام. تمام. بس احنا بنحول الأرقام زي ما هي موجودة. احتياطي قانون. تمام. الودائع لأجل اللي هو 23,284. الودائع لأجل ده يا شباب مش ايه؟ التزام على البنك للعملاء. الودائع لأجل دي التزام على البنك للعملاء. فبتحط الودائع لأجل دي بتتحط فين؟ في حساب العملاء اللي هو 23,284. نقلب نجيب حساب العملاء أو ودائع لأجل 23,284. تمام. نكمل. الأرباح المحتجزة 3080. الأرباح المحتجزة مكانها فين يا شباب؟ حقوق ملكية. انت حاجز أرباح من رأس مالك، البنك بيحجزها فبتتحط في حقوق الملكية. تعال نشوف حقوق الملكية. أرباح محتجزة 3080. تمام. نكمل. البنوك الأخرى اللي هي 12312. مدين. يعني البنوك الأخرى 12312 مدين. يعني البنوك الأخرى عليها ايه؟ فلوس ليا. مش أنا اللي عليها فلوس، لأ ده هي اللي عليها فلوس ليا. فدي بتتحط فين؟ في البنوك الأخرى بتتحط في الأصول المتداولة. تمام. تمام. اهو تعالى نشوف الأصول المتداولة. بنوك أخرى مدين أو 12,300 وكام و12. تمام. نكمل. إيرادات استثمارات 720. يعني الإيرادات الاستثمارات 720 ده إيراد بالنسبة لمين؟ للبنك. تمام. يعني البنك باع استثمارات فجاله إيراد 720. الإيراد بتحط فين؟ قائمة الدخل. فين؟ في الإيرادات. أهو إيرادات استثمارات 720. هتيجي هنا في الإيرادات. إيرادات استثمارات 720. تمام. نكمل. أوراق تجارية مقدمة كضمان لسلف. كام؟ 120. 12,000. أوراق تجارية مقدمة كضمان لسلف دي كانت بتتحط فين يا شباب؟ كانت بتتحط، كان البنك بيحطها في حسابات نظامية. الأوراق التجارية المقدمة كضمان لسلف البنك كان بيحطها فين؟ حسابات نظامية. يعني دي تروح حسابات النظامية. هتروح هنا في الجانب المدين في الميزانية، وفي الجانب الدائن في جانب الأصول، وفي جانب حقوق الملكية. بس طبعا كله تحت بعضه. فانت بتيجي هنا في الحسابات النظامية اللي هي بعد اللي هي في الأصول النقدية، أصول متداولة، أصول طاولة اللاجئ. حسابات نظامية هتحط ايه؟ أوراق تجارية مقدمة كضمان لسلف. كام؟ 12,000. طبعا احنا مش هنروح نكتبها تاني هناك في حقوق الملكية. ليه؟ لأن انت هتلاقيها في المثال، هتلاقيها موجودة كمان. هيقولك مودعي أوراق تجارية مقدمة كضمان للسلف، هتروح تحطها في الحسابات النظامية اللي هي هنا في الجنب التاني، في جانب الحقوق الملكية. بس خلينا واحدة واحدة. تمام. التزامات العملاء عن الاعتمادات المستندية 15,000. دي كمان يا شباب بتروح فين؟ لالتزامات العملاء عن الاعتمادات المستندية. كان 15,000. كان بيتحط كمان في الحسابات النظامية. التزامات العملاء. فهنيجي في الجانب المدين. كان العملاء في الجانب المدين والبنك في الجانب الدائن. تمام. فاحنا هنا هتيجي كمان تحت الأوراق التجارية مقدمة كضمان للسلف هنحط التزام عملاء مع اعتمادات مستندية اللي هما كام؟ 15,000. تمام. نكمل. بعد كده عندك حسابات جارية ب79,124 جنيه. حسابات جارية دي طبعا في حسابات العملاء.
معروفة يعني مفيش فيها كلام. ادي حسابات العملاء. عندك حسابات جارية 79 104 وكام 124. تمام. نكمل. عملات أجنبية 620. العملات الأجنبية دي في الأصول النقدية. أصول النقدية عملات أجنبية 612. 612 آسف مش 620. 612 عملات أجنبية في الأصول النقدية. طب معلش، عندك التزامات البنك عن اعتمادات مستندية 15. احنا عملنا التزامات العملاء وحطيناها هنا في الأصول في الجانب ايه المدين. طب التزامات البنك كانت بتتحط في جانب بقى حقوق الملكية اللي هو الحسابات النظامية هنا اهي. التزامات البنك عن اعتمادات مستندية. طبعا انا المفروض ده هنا فوق وبعدين دي تحت، بس انا كنت سبقت يعني عملت اصحاب اوراق تجارية مقدمة كده منصوب، لان هو لازم القيدان اللي هنا يبقوا هناك. تمام تمام. فانا مشيت معاك واحدة واحدة. فانت التزامات البنك عن اعتمادات مستندية ده المفروض اللي هو هنا. تمام، ده هتلاقيها لسه قدام. تمام. بكام؟ 15,000. نكمل. حسابات جارية بعملات أجنبية 10,710. حسابات جارية بعملات أجنبية دي في ايه؟ في حساب العملاء. نعم. حسابات جارية بعملات أجنبية 10,710. تمام. نقدية لدى البنك 4,474. ده فين؟ في الأصول النقدية. نقدية لدى البنك 4,474. نقدية لدى البنك المركزي 12,400. كذلك في الأصول النقدية أو نقدية لدى البنك المركزي 12,400. تمام. مخصصات 2,666. المخصصات يا شباب اللي هما 2,666 بتتحط في حقوق الملكية. هي المخصصات بتتحط في حقوق الملكية. تمام تمام. فانت تيجي في حقوق الملكية هنا هتلاقي مخصصات 2,666. تمام. كمل. فوائد دائنة 1,351. قالك فوائد دائنة. كلمة دائنة دي يبقى ايه؟ يبقى إيراد بالنسبة للبنك. فوائد دائنة إيراد بالنسبة للبنك. طالما هي في الدائن يبقى ايه؟ إيراد بالنسبة للبنك. طب قالك فوائد مدينة يبقى دي مصروف بالنسبة للبنك. يبقى دي اللي هو 1,351 هيجي هنا فوائد دائنة في الإيرادات بكام؟ ب1,351. تمام. نكمل. مصروفات عمومية 151. طبعا المصروفات معروفة في المصروفات. مصروفات عمومية 151 نحطها في قوس لأن احنا هنطرحها من الإيرادات. المصروفات بنطرحها من الإيرادات. تمام. وإيجو محصل اللي هو 140. الإيجو المحصل ده يا شباب بيبقى إيراد بالنسبة للبنك، لأن دي بتعتبر مصلحة اللي البنك بيطلع بيها اسم، يعني يعتبر اللي هي اسمها المصلحة. إيجو محصل أو مصلحة. كنا اتكلمنا عليها في فيديو فات في البنوك، لأن ده قائمة المركز المالي والميزانية للبنك. فالإيجو ده اللي هو 140 جنيه ده في الإيراد أو إيجو محصل 140. تمام. فوائد مدينة 767. هنا بقى فوائد مدينة. طالما الفوائد مدينة يبقى البنك اللي بيدفع الفوائد دي، فدي بتتحط في المصروفات. اهي فوائد مدينة اللي هو 767 بالسالب طبعا عشان هتنطرح. وعندك مصروفات إدارية 69. عادي مصروفات إدارية في المصروفات 69 بالسالب. عندك عمولات محصلة. عمولات محصلة يبقى دي ايه؟ في إيراد 240. عمولات محصلة في الإيراد 240. نكمل. عندك أصحاب أوراق تجارية مقدمة كسلف مقدمة كضمان لسلف 12,000. هي ده يا شباب اللي كانت دي أصحاب بقى اللي هما ايه؟ أوراق تجارية دي اللي كانت بتتحط في جانب الايه؟ حقوق الملكية الجانب الدائن. احنا هنا كنا حاطين أوراق تجارية مقدمة كضمان سلف، مكناش عملنا قصادها هناك، بس أنا كنت عملت أو أصحاب أوراق تجارية مقدمة كضمان سلف 12,000 لازم من الجانب. تمام يا شباب. أصحاب أوراق تجارية مقدمة كضمان سلف 12,000
هيروحوا فين؟ في الحسابات النظامية في جانب حقوق الملكية، ال12,000. تمام، كمل. 12، عندك مباني بعد الاستهلاك 1800، وأساس بعد الاستهلاك 210. مباني بعد الاستهلاك وأساس بعد الاستهلاك دول بيروحوا فين؟ في أصول طويلة الأجل، لأن دي خدت فترة كبيرة عقبال ما استهلكت، وكذلك الأساس أهو. أصول طويلة الأجل، مباني بعد الاستهلاك، أساس بعد الاستهلاك. هنا 1800 وهنا 310. تمام، نكمل. عندك حسابات جارية مدينة 78,640. حسابات جارية مدينة أصول متداولة، لأن دي مدينة مش داينة. لو داينة كنا حطيناها في حسابات العملاء، لأن دي حساب ناس عليها فلوس. حسابات جارية مدينة أصول متداولة 78,620، 640. تمام تمام. هل لسه فيه؟ معادش. تعالى بقى نرصد. تعالى على الإيرادات ورصد، اجمع دول هيطلعوا كام؟ 2451. تمام. طب المصروفات، اجمع دول هيطلعوا 987 بالسالب. هتطرح من الإيرادات المصروفات هيديك صافر الدخل، هيتبقى معاك كام؟ هتطرح من 2451 967، هيتبقى معاك 1464. تمام كده، خلصنا قائمة الداخل. تعالى الأصول النقدية. تمام، هتجمع الأصول النقدية، أصول متداولة، أصول طويلة الأجل، والحسابات النظامية. يطلع لك ايه؟ إجمالي الحسابات النظامية. لأ، انت لحد هنا كده إجمالي الأصول، والحسابات النظامية بتتجمع لوحدها. عندك الأصول النقدية، هتجمع دول هيطلعوا معاك 17,486. أصول متداولة، هتجمع دول هيطلعوا معاك 112,200. تمام. الأصول طويلة الأجل، هتجمع دول هتطلعوا كام؟ 2,110. هتجمع دي واللي هي أصول النقدية والأصول المتداولة والأصول طويلة الأجل، هيطلعوا معاك 131,796 ألف. 131,796. تمام تمام. ده إجمالي الأصول. طب الحسابات النظامية بتتجمع لوحدها، اللي هما ال12 و15. إجمالي الحسابات النظامية 27,000. تمام تمام. محدش يجمع دول مع بعض، محدش يجي عند الصافي الدخل ويقوم جمعه على الأصول، لأ، احنا هنا دول لوحدها. ده كده اسمها قائمة مركز المال، كده ميزانية، بس هي بتتحط تحت بعضها. تمام تمام. تعالى بقى نرصد. يا شباب، قبل ما نجمع انا نسيت حاجة في حقوق الملكية. انت عندك هنا في قائمة المركز المالي الإيرادات، لما تطرح منها المصروفات بيديك صافي الدخل. صافي الدخل اللي احنا عارفين اللي هو بيروح فين؟ بيروح حقوق الملكية اللي هو في رأس المال. فاحنا هنوديها صافي الدخل اللي هو 1464، هنوديه هنا كمان في حقوق الملكية. صافي الدخل العام اللي هو 1464، وبعدين نجمع حقوق الملكية يطلع معانا كام؟ 9,488. تمام. حسابات العملاء هنجمعهم هيطلعوا معانا 122,380. الالتزامات طبعا مفيش التزامات، يبقى انت عندك إجمالي حقوق الملكية والالتزامات. تجمع دول هيطلعوا معاك كام؟ 131,796. تمام. وحسابات النظامية هتجمعها هتطلع معاك 27,000. زي هناك، لازم حسابات النظامية في الجانب المدين بتساوي الجانب الدائم في جانب الأصول اللي هي بيساوي حقوق الملكية. ده ايه؟ حسابات النظامية. تمام. تعالى بقى نشوف مع بعض نسب التسويات الجردية. طبعا الدكتور ادانا 6 نسب، وقال هيجي منهم في الايه، في الامتحان قال هيجي منهم 2 3 بالكتير. تمام. فانا كاتب لك ال6 وحليت كمان عليهم من المثال ده. تمام تمام. عندك نسب التسويات الجردية اللي هو بفرض ان رأس المال 100,000 والقيمة الاسمية كام؟ 100 جنيه. أول نسبة عندك اللي هي نسبة السيولة، بتساوي الأصول النقدية على حسابات العملاء في 100. جيبها ازاي؟ جيبها طبعا من القايمة. انت هتروح على الأصول النقدية، عندك أصول نقدية، الإجمالي بتاع الأصول النقدية كام؟ 17,486 اهو. تمام. نجيب ال17,486
في نسبة السيولة 17,486. حسابات العملاء طلع معانا حسابات العملاء 122,308. هنحطهم ونضربهم في 100 يطلع معانا كام؟ 14.3%. ده اللي هي ايه؟ نسبة السيولة. طب ربحية السهم بتساوي صافي ربح العام على عدد الأسهم. صافي ربح العام موجود معانا اهو، صافي الدخل اللي هو 1464. 1464. طب عدد الأسهم بتيجي ازاي؟ عدد الأسهم بيساوي اللي هو رأس المال على القيمة الإسمية. يعني 100,000 على 100 هتساوي كام سهم؟ 1000 سهم. عوض بال1000 سهم في القانون اللي هو صافي ربح العام على عدد الأسهم، تلاقي 1464 على 1000 هتساوي 1.4 جنيه للسهم. يعني السهم بيكسب ايه؟ 4 قروش. تمام. وعندك معدل تغطية الفوائد المدينة بيساوي صافي الربح قبل فوائد المدينة على الفوائد المدينة، أو صافي الربح زائد الفوائد المدينة على الفوائد المدينة. صافي الربح لسه مطلعينه هنا كده هو نفسه اللي هنا، اللي هو 1464 أهو. 1464 زائد عندك الفوائد المدينة. تعال نشوف دي فوائد داينا، احنا فوائد مدينة، عايزين فوائد المدينة 767. تمام. 767 على 767 هنا بنجمعها وهنا بنقسمها، هيبقى بيساوي 1464 زائد 767 على 767 هيساوي كام؟ 2.9 اللي هو ايه؟ معدل تغطية الفوائد المدينة. وبعدين عندك العائد على الأصول بيساوي صافي الربح على متوسط إجمالي الأصول في 100. بس طبعا هو مفيش في المثال ده متوسط إجمالي الأصول، فأنا كاتب النسب وحلل عليها في المثال ده، بس في ممكن تبقى ممكن هو يجيبها لك في الامتحان، بس لأن متوسط إجمالي الأصول بيجي عبارة عن اللي هي الأصول في أول المدة زائد الأصول في آخر المدة على 2. هو بيبقى ذاكر لك الأصول في أول المدة، فلو هو جابها لك بتقوم جاي ايه؟ بتحط عليها الأصول في آخر المدة، اللي هي الأصول اللي معانا طبعا دي إجمالي الأصول دي تحطها عليها على كام؟ وتقوم قاسمهم على 2. تمام. وعندك نسبة الاحتياطي النقدي اللي هو النقدية لدى البنك المركزي على حسابات العملاء. نسبة الاحتياطي النقدية لدى البنك المركزي، عندك هنا النقدية لدى البنك المركزي 12400. تمام. ادي 12400. حسابات العملاء هنا بكام؟ ب122380. 122380 تضربهم في 100 عشان دي نسبة، هيطلع معاك كام؟ 10.1%. تمام. وعندك معدل نمو الأصول بيساوي إجمالي الأصول السنة على إجمالي أصول السنة الماضية. ده طبعا لما يقولك ايه؟ طبعا اذكرها لك في المثال، لو جاب لك الأصول السنة الماضية وانت طبعا هتجيب إجمالي الأصول السنة. إجمالي الأصول أهو، ده إجمالي الأصول. لو هو مثلا اداك السنة الماضية إجمالي الأصول بتاعت السنة الماضية وقال لك أنا عاوز معدل نمو الأصول، هتقوم قاسم السنة دي على السنة الماضية. وبكده نكون خلصنا النسب الست، قوانينهم تحفظوهم يا شباب عشان خاطر الامتحان. تعالى بقى نشوف شكل الامتحان. ده بقى شكل الامتحان يا شباب. احنا اتكلمنا عن دكتور محمود منصور، هنتكلم بقى على ايه؟ على جزء التأمين في الامتحان. هو يجي عبارة عن سؤالين، سؤال في إيرادات ومصروفات فرع الحياة هيبقى ب30 درجة، هيجيب لك إيرادات ومصروفات فرع الحياة اللي هو احسب الأقساط المكتسبة والتعويضات التحميلية. يعني هو هيسهل علينا الموضوع، هيجيب لك الأقساط والتعويضات. تمام. بيقولك مع إثبات بعض القيود، يعني هيجيب لك كمان قيود معاهم. احنا طبعا أنا حليت مثال كامل، فهو مش هيطلع الامتحان من المثال ده إن شاء الله. وبيقول لك بدون إقفال، يعني أنت مش هتعمل كود إقفال في الامتحان. أنت هنا في المثال أنا بعمل كود إقفال، أنت في الامتحان مش هتعمل كود إقفال. وكل واحد في جدول، يعني أنت مثلا هتعمل أقساط مباشرة، أقساط اللي هو الأقساط المكتسبة هتقوم إيه؟ حاسبها في جدول، والتعويضات التحميلية هتقوم حاسبها في جدول. تمام. وعندك القوائم في البنوك بدون تسويات موجود نسب.
يعني القوائم في البنوك اللي احنا لسه حلينها دلوقتي بدون تسويات، مفيش تسويات فيها، بس في نسب، اللي هو وجود نسب، اللي هو الست نسب دول. تمام تمام. على 20 درجة، وكده الجزء بتاعه 50 درجة. وكده نشوفوا الشكو بخير بقى في مادة التأمين، وانتظروني إن شاء الله في المواد الباقية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.